السلام عليكم. غادي نكمل العرض اللي دار الاستاذ اسامه. مهم توجور مع لي برينسيپ اي لي ريغل داكسيون، ولكن غادي نتطرق لي برينسيپ اي لي ريغل داكسيون ديال سبور كوليكتيف ولي سبور جيمنيك. دونك على بركه الله، لي برينسيپ اي لي ريغل داكسيون دي APS collective et la gym au sol réalisée et présentée par mademoiselle Nizha. Donc on a la famille collective, on a sport de renvoi, le volleyball, au sport de marquage et de marquage. عندنا الهاندبول، باسكتبول، فوتبول. دونك ندوزو الجيمناستيك او سول و توجور مع البرانسيب اي لي ريغل داكسيون. وغادي نبداو مع الاولى اعدادي بروميير اني AC. Donc principe d'action: se conformer et s'adapter à des mouvements inhabituels, réaliser un enchaînement simple composé d'éléments gymniques de difficulté 3A plus 2B plus 0C. Donc, هنايا confirmer et s'adapter à des mouvements inhabituels. C'est-à-dire يعني أن التلميذ ديال الأولى الإعدادي خصو يقدر يتأدابطا مع الحركات اللي جداد عليه واللي هو ديجا ما متعودش عليهم، وأيضا يقدر يدير واحد لونشينمون اللي بسيط متكون من 5 ديال ليليمون جيمنيك اللي هما 3A plus 2B يعني ça donne 5 éléments. نمشيو دابا لي ريغل داكسيون. On a présenté un enchaînement devant le groupe classe. يعني أن التلميذ في هذه الرياكسيون، يعني التلميذ خصو يدير واحد لونشينمون أمام القسم، يعني راها واضحة وباينة، يعني يدير أمام القسم ديالو. ونذكر على سبيل المثال يعني شنو خصو هذا لونشينمون خصو يدير، يعني الغولاد افون، غولاد اغيير، بلونش فاسيال، سو غروبي، AFR، شانديل، لا رو، ATR، roulade arrière, jambes écartées étendues, roulade avant, jambes tendues serrées, roulade arrière, jambes tendues serrées ou la souplesse avant. Donc, ندوزو الدوزيام، يعني نمشيو للدوزيام AC ويعني ثانية إعدادي مع البرانسيب داكسيون. Pouvoir, un principe d'action, pouvoir maîtriser, organiser son corps et prendre risque. Réaliser un enchaînement varié en éléments en rythme devant le groupe classe composé de 3A, de B plus 1C. Donc, هنايا بالنسبة يعني الثانية إعدادي، يعني ما بقاش خصو غير تأدابطا مع لونشينمون، ولكن التلميذ ديال الثانية إعدادي يعني راه كاين فرق بين البرانسيب ديال الاولى الاعدادي وديال الثانيه اعدادي. يعني اللي الا كان في البروميير AC يعني خصو يتادابطا مع الحركات اللي هما جداد عليه ايتو، يعني في الدوزيام AC راه خصو يميتريزي وينظم يعني الجسم ديالو، يعني يعرف يدير لي ديفيرون موفمون، وايضا ياخذ الريسك عن طريق واحد لونشينمون اللي هو متنوع varié en éléments وايضا rythmé، يعني بحال لي زاتيتود لو رونفيرسمون لي رولاد ايتو، ويدير واحد لونشينمون اللي متكون من 6 ديال ليليمون جيمنيك على الشكل التالي: يعني 3A plus 2B plus AC، يعني هما 6 éléments جيمنيك. ندوزو للتروازيام اني AC. دونك بالنسبه للبرانسيب ريغل داكسيون ديال التروازيام اني AC، برانسيب نبداو مع البرانسيب داكسيون. عندنا pouvoir concevoir réaliser un projet individuel sous forme d'éléments géminiques devant le groupe classe composé de plus 1C. Donc هنايا بالنسبه يعني للثالثه اعدادي يعني خصو يصمم، يعني ما بقاش غير هذا ولكن خصو يصمم وينجز واحد المشروع يعني فردي اللي كيتكون من 7 éléments جيمنيك اللي هما 2A 4B 1C. وبالنسبه يعني للريغل داكسيون: comprendre, expliquer et développer ce composant en fonction des exigences organisationnelles, techniques et réglementaires. يعني هذا الريغلومون هذا يقدر يعني التلميذ يقدر يعرف ويشرح ايضا وينمي لي كومبوزون ديالو على غير المتطلبات يعني التنظيميه التكتيكيه والريغلومونتير. ويعني
وبالنسبه لهذا لونشينمون يعني نقدر نعطيو هنا شي امثله بحال الغولاد افون الغولاد اريير بلونش écrasée بلونش فاسيال سو جروبي AFR chandelle la roue ATR roulade arrière jambes écartées et tendues roulade avant jambes tendues serrées roulade arrière jambes tendues serrées souplesse avant salto avant avec tremplin et tapis de chute saute de main planche sur pied etc. دونك هنايا غير واحد التذكير بما ان ذكرت يعني لي زيليمون جيمنيك ديال الاعدادي اللي هما 5 6 7 بالنسبه للاولى اعدادي يعني بالترتيب وغادي نعطيهم دوك حتى ديال الثانوي اللي تنظم بالترتيب يعني الترون كوما اللي عندهم 7 اليمون جيمنيك بالنسبه لبروميير اني باك عندهم 7 اليمون جيمنيك اوسي ودوزيام اني باك يعني 7 اليمون جيمنيك يعني من تخوازيام اني اسي يعني جوسكا الباك عندهم 7 ديال لي زيليمون جيمنيك. دونك هنايا كيما كتشوفوا دزنا يعني البرانسيب داكسيون ديال غادي ناخذوا كمثال ديال الباسكيت ولكن بما ان يعني حنا سبور كوليكتيف كنعرفوا ان بالنسبه للهاندبول والباسكيت بول والفوتبول يعني سبور ديال ماركاج عندهم نفس البرانسيب اي لا ريغل داكسيون ولكن حنا خدينا كمثال هنا الباسكيت دونك كما كتشوفوا في الجدول عندنا لي برانسيب لي ريغل داكسيون اون اتاك لي برانسيب اي لا ريغل داكسيون en défense. Donc, نبداو مع les principes les règles d'action ديال l'attaque. On a conservé la balle. يعني le premier principe اللي هو la conservation de la balle. يعني ne pas perdre la balle, augmenter la possibilité d'échange, protéger la balle, se déplacer au bon offensif. دونك هنا يعني يحاول انه يعني الفريق ما يفقدش الكره ويعني وينمي واحد القدرات يعني باش ديال لي شونج يعني مثلا شفت ان الفريق ديالي ما كيحتفظش بالكره اوطون كبروف ولا كندير واحد السيتوياسيون يعني باش يحاولوا يديروا واحد التمريرات لي باس لي شونج بيناتهم يعني وما يفقدوش ما يطيحوش الكره مثلا ولا بروتيجي لا بال سو ديبلاسي روبون اوفونسيف. بالنسبه لا دوزيام برينسيپ فور بروغريسي la balle, créer et utiliser des espaces libres, varier le rythme de déplacement, réduire le nombre d'échanges pour accéder à la zone adverse, jeu rapide. دونك بالنسبه للبرانسيب يعني بروغريسي لا بال يعني كيفاش غادي نحاول مع الكلام ديال ان هذا البرانسيب يعني يتحقق بهاد لي غير يعني نخلق ونستغل ممرات ديال الدفاع في دفاع الخصم يعني عن طريق فيكساسيون مثلا الا شفت واحد اللاعب كيتحرك في الفريق الاخر ولا يعني كنشوف واحد اللاعب وكنحطو حدا باش ما نخليهش يتحرك يعني كنحاول نسد داك الثغرات اللي كيخلقهم داك اللاعب وايضا ندير اقل عدد ديال التمريرات ديال الكره وتكون هجمات يعني سريعه يعني اون فوا يشدوا الكره يطلعوا يسجلوا. دونك نمشيو للبرانسيب التالي اللي هو اتاك يعني تيري او بوت بور ماركي يعني تحاول باش تسجل كما كنقولوا دائما احسن وسيله يعني للهجوم هي الدفاع واحسن وسيله للدفاع هي الهجوم. وهاد لي برانسيب كلهم يعني نقدر نجمعهم في واحد الجمله وحده اللي ديجا كنا هضرنا عليها يعني كونسيرفي لا بال pour progresser et utiliser des espaces libres pour attaquer la cible adverse. Donc نمشيو en défense بالنسبه لي برانسيب et les règles d'action. Le premier principe هو s'opposer à la progression des adversaires. Les règles définir يعني تصدي لتقدم الكرة. Les règles définir les rôles de chacun sur les phases statiques, orienter, diriger les adversaires dans une zone voulue, s'adaptant au jeu des adversaires en modifiant son système défensif, limiter les espaces libres. Donc هنا كما قلت تصدي يعني لتقدم الكرة كيفاش غادي نحاول تصدي الهجوم يعني الهجوم الخصم عن طريق هاد لي يعني اللي ذكرتهم دابا يعني كل لاعب مثلا يعرف الدور ديالو ويوجه الخصم نحو المنطقه اللي بغيت انا اوطون كمهاجم ايضا يتادبط مع يعني اللاعب مع الخصم عن طريق يعني نغير المنهجيه ديال اللاعب وايضا يعني تقليص المسارات في الملعب الممرات في الملعب يعني الخصم نحاول نقلص الممرات. بالنسبه للبرانسيب الثاني اللي هو récupérer la balle يعني gêner la progression du ballon marquer tous les adversaires anticiper sur les actions adversaires décoder rapidement les systèmes du jeu adverse
pour stabiliser la perception. Donc هنايا récupérer la balle يعني استرجاع الكرة عن طريق مثلا كل واحد يشد واحد مثلا ولا anticiper يعني ديك القراءة المسبقة لتحركات الخصم. يعني نعرف السيستم اللي غادي يلعب به عن طريق يعني واحد ديكوداج. يعني نقدر ندير واحد ديكوداج ديال طريقة اللعب. مثلا انني كنلاحظ ان مثلا ان اون فوا كيشد الكره كيعطيها لبي. دونك هنايا درت واحد ديكوداج ديال التكتيك اللي كيلعبوا به وقدرت انني نساعد انني نحد من التحركات ديالهم ايتو باش يعني هاد الديكوداج غادي يساعدني باش نسترجع الكره وبسرعه. بالنسبه للثالث ديفوندر لا سيبل يعني essayer de ne pas commettre la faute s'organiser en ligne de force. دونك هنايا بالنسبه لي البرانسيب التالي اللي نحاول ما نرتكبش الاخطاء لان الباسكت كما كتعرفوا معقد واصلا وايضا 5 اخطاء يعني كتعرف يعني كتخرج اللاعب. دونك لهذا خصنا نخدموا على يعني pour éviter les fautes. بالنسبة للبرانسيب et règles d'action du sport de renvoi الفوليبول دونك عندنا كيما هذا ديال الماركاج ديماركاج غير هنايا عندنا اون اتاك اون ديفونس. بالنسبه لا ديفيرونس اللي كاينه بين الكونسيرفي لا بال بالنسبه للماركاج ديماركاج يعني كنحاول انني ناخذ الكره ايطو. دونك ولكن في الفوليبول كنحاول انني الكره ما تطيحش عندي. دونك نبداو مع البرانسيب اللي هو كونسيرفي لا بال. بالنسبه لي ريغل garder le ballon dans son camp après récupération, orienter la balle vers la zone d'attaque, donner une passe vers le roue et dans la zone du passeur. Donc, faire progresser la balle, amener la deuxième frappe vers la zone d'attaque, récupérer la balle et relancer l'attaque. بالنسبه يعني بروغريسي لا بال يعني التقدم بالكره يعني فاش الكره خصني اوطون كموازي يعني نعطي الكره للجناح الايمن او الايسر باش يعني نسرع من وتيره اللاعب. وبالنسبه للثالث يعني اتاكي لا سيبل ادفيرس يعني marquer directement par le service, créer la certitude chez soi, créer l'incertitude chez l'adverse, créer la surprise. Donc يعني نحاول نسجل ديريكتومون بالسيرفيس اللي غادي يجيني ونحاول نكريي يعني نخلق واحد الثقه بالنفس يعني عندنا وايضا نخلق نقلل من الثقه بالنفس عند الادفيرسير وايضا يعني نخلق مفاجاه. مثلا كنت غادي نلعب الكره فعاود غادي نفوتها لصاحبي دونك نخليه مثلا كيشوف ونفوت الآخر. دونك نمشيو للديفونس. بالنسبة لأون ديفونس دونك عندنا لي برانسيب اي لي ريغل داكسيون. En défense, on a le principe et les règles d'action. Donc, on va commencer par les principes. Les principes, la protéger la cible. Donc, le principe الأول هو protéger la cible. وبالنسبة للريغل coordonner ses actions avec celles des adversaires. يعني نحمي الملعب ديالي عن طريق تنسيق الحركات ديال الفريق وأيضا يعني تقليل من تحركات الخصم واستغلال يعني الممرات. Empêcher l'attaque adverse, empêcher l'attaque de frappe, bloc, placer le meilleur contrôleur au centre. يعني نمنع الهجوم الخصم عن طريق يعني البلوك مثلا A1 ولا A2 ولا A3. يعني فاش تجي الكرة مثلا تصدها إما كان لاعب واحد ولا جوج ولا ثلاثة بينا نقدر نصدو الكرة. récupérer la balle, anticiper la trajectoire et le lieu où la balle va tomber, coordonner ses déplacements et des placements par rapport au partenaire, être prêt à réagir. Donc سيرجع الكرة يعني anticiper يعني واحد القراءة مسبقة لاتجاه الكرة وأيضا يعني فين غادي تطيح هذه الكرة يعني التحرك أيضا على حساب الكرة
والسرعة يعني في ردة الفعل. دونك كيما يعني في هاد لي برانسيب اوسي اللي نقدر نجمعهم في 3 ديال الديفونس ديال protéger la cible et empêcher l'attaque adverse pour récupérer la balle.